تعلم القصة بالكامل منذ بدايتها وتنتظر أن تعرف ما هو الجديد في هذا الأمر وما هو تفسير العلماء له، فهذا أمر جيد. ولكن إذا كنت أول مرة تسمع هذا الفيديو وليس لديك أي معلومات سابقة عنه، فدعني ألخص لك الحكاية منذ بدايتها في أقل من نصف دقيقة حتى تعلم ماذا نقصد. منذ أيام قليلة وبالتحديد يوم 19 من هذا الشهر، انتشرت عبر السوشيال ميديا فيديوهات كثيرة تظهر فيها أصوات مفزعة تماما كهذا الصوت. ركز معي. وقال رواد مواقع التواصل الاجتماعي أن هذه الأصوات هي أصوات للحوت الأزرق، وفسر البعض هذا الأمر على أنه موسم التزاوج لدى الحيتان، ولذلك انتقلوا إلى مياه البحر المتوسط. ولكن البعض الآخر رفض تصديق هذا الأمر وقال أن هذه الفيديوهات هي فيديوهات مفبركة وكاذبة وليس لها أي أساس من الصحة. ووقف الأمر إلى هنا، بذلك أنت علمت كل ما سبق. الآن لندخل في الجديد. بعد أن أصر الكثير على أن هذه الأصوات أصوات مفبركة وأن هذه الفيديوهات ليست حقيقية، ظهرت أشخاص أخرى وقالت في الفيديو التاريخ والمدينة حتى لا يظن أحد أنها فيديوهات قديمة أو مفبركة. ولعلك تتعجب أكثر عندما تعلم أن السعودية ظهر فيها أيضا هذا الصوت، مما جعل الأمر مفزع حقا بالنسبة لهم ويبحثون عن تفسير له. وبعد بحث طويل أكد أحدهم أن هذه الأصوات ليست للحوت الأزرق تماما، حيث أن الحوت الأزرق لا يمكن للإنسان سماع صوته على الإطلاق، وذلك لأن موجات الصوت الخاصة به لا تتعدى المياه إلا في حالة وجود مكبرات صوت تحت المياه تقوم بتحويل الموجات الصوتية وتكبيرها ليسمعها الإنسان الطبيعي. وبذلك نكون انتهينا ما إن كانت هذه الأصوات للحوت الأزرق أم لا. وبناء على ما فسرته بعض العلماء في المملكة فقالوا ما يلي: دائما يأتي للإنسان علامات ورسائل تنذره وتحذره، وهذه الأصوات قد تكون شيء من التقلبات الكونية التي ما زال العلم الحديث لم يعلم عنها شيء. وقالوا أيضا: لا داعي على الإنسان أن يفزع، ولكن عليه أن يعود إلى الله عز وجل مرة أخرى. أما عن كونها من علامات الساعة أم لا، فقال العلماء: بالحقيقة نحن وقفنا عند هذا الأمر ولم نجد هذا الصوت ضمن العلامات، ولكنه قد يكون بداية لعلامات أخرى أو نذير لأمر غيبي، ونسأل الله السلامة لجميع الأمة الإسلامية. تلخيصا لكل ما سبق، السعودية ترى أن هذا الصوت بداية لعلامة من علامات الساعة أو لأمر سوف يحدث في المستقبل. أما عن مصر فترى أنها مجرد فيديوهات مفبركة وليس لها أي أساس من الصحة ومجرد إشاعات فقط. ليبيا لم تفسر الأمر بعد. تونس والجزائر أخبرت سابقا أنها أصوات للحيتان وهذا موسم للتزاوج، وبذلك يكون انتهى الأمر حبيبي في الله، ونكون قدمنا لكم كل ما يخص هذه الأصوات وجميع التفسيرات التي قالتها مختلف الدول. والآن لطفا أخبرنا أنت عبر التعليقات ماذا ترى الأمر من وجهة نظرك؟ هل ترى أنه مفبرك أم علامة لشيء سيحدث أم أنه صوت طبيعي للحيتان؟ شاركنا برأيك عبر التعليقات.